السلام عليكم. السلام عليكم. Hello, teacher. السلام عليكم. Hello. Hello. السلام عليكم. وعليكم السلام. Hello. Hello, you're glitching a lot. Assalamu alaikum. وعليكم السلام. How are you? Good. Start. أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. سورة الكافرون. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سورة قريش. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سورة المعون. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين وويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Okay. Tell me dua for sleeping. اللهم باسمك أموت وأحيا. Dua for waking up. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Dua for بسم الله وعلى بركة الله. bearing the meal.
أم بسم الله أوله وآخره. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Dua for drinking milk. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. Dua for entering toilet. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Dua for leaving toilet. ها؟ Dua for leaving toilet. غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني العذاب وعافاني. Dua for traveling. دعاء for traveling. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. First kalima. Last what? First kalima. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Second kalima. Second كلمة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Third kalima. Third كلمة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Fourth kalima. Fourth كلمة Subhanallah. La ilaha. سبحان الله La والحمد ilaha. لله Fourth. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال وإكرام بيده الخير. وهو. ها؟ وهو على. وهو على كل شيء قدير. You can now start. Tell me sana. أم سبحان الله Subhana. سبحان الذي سبحانك الله. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك. ولا إله. لا إله غيرك. You can now start reading. سورة العاديات. عادية. عاديات. عاديات. أم أم والعادي والعادية والعاديات. straight والعاديات. والعاديات Hmm? صبحا. صبحا. ضبحا. قبحا. Whenever you will see standing fatha, standing kasra, standing dhamma, then you should stretch. Okay. Okay? والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا. Next. فالموريات. Steady wow. فالموريات
موريات مم. قل قدحا فال فال م- فال م- أم- فالم فالمغيرات مغيرات م- أم- ف- فالمورات فالمغيرات فالمغيرات مم. مبحا صبحا. صبحا صبحا Recite again. أم- What's this? ف فالم فالمغيرات مم. صبحا صبحا. صبحا مم. أه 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 ف فلا أمين فآتر فأثرنا. فأثرن مم. به نق نقعا أم فوا فواستنا أم به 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 أم جمعا مم. النلي النلي فوسطن به جمعا. أم جمع إن إن الإنسان لفي ل- لرا لربه لا لك لكنود لكنود وإنه لا لذلك وإنه وإنهم أم على ذلك لا لا وإنه على وإنه على ما ذلك لا ذلك لا شهيد. شاهد Next. وإنه لوحي فإنه وإنه أم أذو لوحب وإنه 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 آه وإنه لحب الخير وإنه لب لحبي غير لحب الخير لحب الخير لشديد very good.
Okay, now recite Surah Al-Zilzal. Say, Surah Al-Zilzal. سورة الزلزال. Surah Al-Zilzal. سورة الزلزال. Surah سورة Al-Zilzal. الزلزال. إذا زلزلت إذا زلزلت إذا إذا زلزلت زلزلت الأرض الأرض زلزالها زلزالها وأخرجت وأخرجت أخرجت أخرجت وأخرجت وأخرجت الأرض الأرض أثقالها أخرها أثقالها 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 لام أثقالها أثقالها أثقى أثقى لها لها أثقى أثقى لها لها أثقى أثقى لها لها. وقال وقال الإنسان الإنسان ما لها ما لها يومئذ يومئذ تحدث تحدث أخبارها أخبارها بأن بأن ربك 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 أوحى لها أوحى لها يومئذ يومئذ يصدر الناس يصدر الناس أشتاتا أشتاتا ليروا ليروا أعمالهم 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 أعمالهم. فمن يعمل فمن يعلم فمن يعمل فمن يعمل فمن فمن يعمل يعمل مثقال مثقال ذرة ذرة جرة خيرا يره غير خيرا غير يره
يره ومن يعمل ومن يعمل مثقال مثقال ذرة ذرة شرا شرا يره يره يره. يره. Is that enough for today? Yeah. Assalamu alaikum. Bye. وعليكم السلام. باي.